احنا رفعنا الاحتياجات ورحنا رفعنا مقاساتنا، طبعا اتكلمنا مع العميل وكل اللي نفسه فيه وبتاع، وعملنا وصلنا للمود بورد وكده، معانا سكتش للوضع الراهن ومعانا المود بورد. احنا متخيلين نعمل ايه؟ نبدا نخش المرحله الثانيه، تحويل السكتشات الرقميه اليدويه الى سكتشات رقميه. حضرتك بعد ما بترسمي بالايد كده بالقمر كده، لا نحولها على طول على اوتوكاد او اي برنامج لل 2 دي. تمام، هنشتغل عليه. تمام. تحويل السكتشات اليدويه لنماذج رقميه، تحويل المرحله اللي يتم فيها تحويل السكتشات اليدويه بيانات رفع الاس بيلد. تمام. من الاخر عايزين ايه؟ هنوحد القياسات والدقه الهندسيه. بمعنى حضرتك احنا هنا واحنا بنقيس رسمنا بالهبلولي، لا احنا عايزين بقى كده بالملي ويترسم مظبوط. الحاجه الثانيه ان حضرتك كاتبه هنا بالسنتي وهنا بالمتر، لا هنوحد، يا كله بالسنتي يا اما بالمتر، يبقى ديجيتال هيبقى متاح. اختبار التوزيع الوظيفي والحركي، هنبدا ايه؟ نحط الحاجات الفرش بتاعنا ونتاكد ان احنا ماشيين صح ولا غلط. تجهيز ملفات العرض والتنفيذ، وده بيحصل هنشرحه كمان شويه. تمام. يعني ايه المرحله الثانيه بالتفصيل بقى بالراحه كده، يعني نشرح الكلام ده تاني بالراحه. تنظيم بيانات الموقع. يعني ايه؟ هنراجع السكتشات اليدويه كلها اللي حضرتك رسمتيها عشان لو في حاجه تايهه مننا ولا حاجه. تصحيح اي تضارب في الابعاد. حضرتك لما رجعتي ولقيتي فيها مشكله، رجعتي تاني للموقع عشان تتاكدي المقاسات دي صح ولا غلط. ترتيب الصور المرجعيه، حضرتك بترجعي بتثبتي عندك الصور اللي انت رفعتيها او الفيديوهات، تمام، صورتيها وتحطيها كمان معاكي في الفايل عشان خاطر نرجع لها. تمام. تاني، بتتعاملي مع نفسك على انك غبيه، هتبقي شاطره جدا. هتعامل مع نفسي ان انا ذكي وفاكر لا ده انا حاطط، ده انا ما تقلقش، ده انا حاططه في الموبايل. تمام. والموبايل اتسرق، الموبايل ضاع، الحاجات اتمسحت. لا اصل انا كنت بعتها لزميلتي على الواتساب او هي بعتتها لي، وانا ما امنتش حاجتي في فايل كامل على الموبايل، سوري، او على اللاب. اللي هيحصل مش هنلاقي. تمام. دي اوقات مشاريع تبقى اوضه تاخد معاكي 3 4 سنين شغل. النهارده العميل افتكرك، بعد كده نسي، بعد كده مش عارف ايه. انسي بقى، اصل انا كنت حاطه ده في الموبايل اللي اتسرق، وده في الموبايل اللي ضاع، وده في موبايل بابا، وده على موبايل زميلي. كل ده مش هتلاقيه. قشطه. رسم ثنائي الابعاد، ال 2 دي درافتنج باستخدام الاوتوكاد. تمام. بعمل ايه؟ برسم المخطط المعماري، الحيطان والمباني والفتحات ومش عارف ايه. تحديد سمك الحيطه. تمام. بدخل الابعاد والمناسيب، بخرج من الموضوع ده از بيلد دقيق. از بيلد يعني ده اللي متنفذ في الواقع. تمام. اوتوكاد بيستخدم بالدقه، مخططات تنفيذيه، تنسيق مع باقي التخصصات. مش فارقه معانا قوي. تمام. ايه دور المسقط الافقي في الديكور؟ من الاخر بينظم لي الفراغ، بيوزع الاساس، تحديد الحركه، تحديد مواقع التشطيبات، اساس كل الرسومات اللي جايه. في حاجه في دول محتاجه شرح؟ لا خالص. تمام كده. طيب، تالت حاجه خطوات رسم المسقط الافقي نفسه خطوه بخطوه. اول حاجه برسم الحيطان. تمام. ما تنسيش ان في سمك الحيطه. تمام. مفيش حيطه في الدنيا سنجل لاين، ما فيهاش خط، ما ينفعش الاقي الحيطه خط، ده تخلف عقلي. لازم الاقي تخانه، في الغالب تخانه من 10 ل 12 سم. دي لو هي حيطه نص طوبه، عندي لو خارجيه هتلاقي 25 سم او حسب الواقع. تمام. لازم الاقي الحيطان عباره عن خطوط واضحه وتقيله، والكلام ده بتبقي تعرفيه اكتر في شورت درونج. ده مهم ان انا الاقي الحيطه نفسها واضحه وتخينه عن بقيه الرسومات. تمام. برسم الفتحات اللي هي ابواب وشبابيك. ما تنسيش اتجاه فتح الباب زي ما عملنا. تمام. لو الباب بيفتح لبره كان المفروض الفتحه بتاعته او الدوران يتفتح لبره. عرض الفتحه نفسها، عدم تداخل الابواب مع الاساس. وخلي بالك لما احنا رسمنا الفراغ بتاعها او الدوران بتاعها عشان ما نحطش فيها هنا كرسي او حاجه. الكلام ده واضح ولا اوضحه لك تاني هنا؟ هوضح. انا ديمقراطي ومشي رأيي. انا كده كده برسم اوتوكاد، بس يعني فلاحة اوتوكاد جدا يعني. حلو، كلنا فلاحين بنتعلم مع بعض. باخد الترم ده يعني ترسموا اوتوكاد حلو قوي. الرسمه اللي هترسميها وترفعيها ترسمها لي كده. انا ديمقراطي. تحديد الوظيفه لكل فراغ. لازم اكون كاتب على كل فراغ اسمه والوظيفه بتاعته. تمام. ليفنج، ديننج، بيدروم، كيتشن. لا ديكور بدون وظيفه محدده او واضحه. تمام. توزيع الاساس اهم خطوه في ال2 دي عشان ابدا احس الحاجات دي هتمشي ازاي. اهم حاجه ان انا بشتغل بمقاسات حقيقيه. ماشي. ده قوي في المقاسات. ده قوي في المقاسات. انهي مقاسات؟ مقاسات
اللي بتقيسيها بس. يعني حلو. انا هنا بتكلم عن الاساس العفش. اوكي. انت صح في حته انت مقاساتك دقيقه. تمام. تمام. انا بقى رحت عملت ايه؟ جبت بلوك. انت بترسم اوتوكاد فاهم انا بتكلم في ايه. جبت بلوك للمكتب ده تمام من على النت وقمت حطيته. تمام. لقيت المكتب ده صغنطوطي قوي في قلب الفراغ، فلقيت نفسي برص حواليه 1000 حاجه جنبي. تمام. تمام. اجي بقى راجع مقاسات المكتب ده، لقيت العرض اللي حضرتك عاملاه لي بدل ما هو ده مثلا 60 سم عاملاه 6 سم. ماشي. كده في مشكلة. كارثه. اهي. مين بيلعب في الحته دي؟ اشوف بقى انا اقيس الحجم بتاع مين بيلعب في الحركه دي عن قصد انه يعملها انه يجيب ال 6 سم بدل 60؟ صناعي. لا، بتوع التطوير العقاري او الناس اللي بتبيع شقق او سماسرة. يخش يرفع مقاسات الشقه. تمام. ويقوم حاطط شويه بلوكات ويصغرها، يبقى مثلا يقول لك ايه هنا بياخد. فاكر لما كنت بتقولي قطعتين ولا 3 قطع مش فاهم الفرق بينهم؟ هو هيحط لك 3 قطع. تمام. ال3 قطع ركن وسفره وتاخد زي ما تاخد. تيجي في الواقع ما تلاقيش حاجه من دي حاطط ليه؟ لانه شغال بمقاسات مضروبه وهو بيبقى ضاربها قصد. تمام. حضرتك بتعملي ايه؟ احنا هنشرح كل مقاسات كل حاجه، وحضرتك مطلوب منك مش مطلوب منك ترسمي كل مره البلوك المكتب ماشي وننقي البلوك اللي يريحك ماشي والشكل اللي يريحك. بس اهم حاجه تراجعي مقاسات، ومع المقاسات اللي انا مديها لك لو مظبوطه قشطه تمام، لو مش مظبوطه يبقى البلوك ده محتاج يتظبط. تمام كده. مساحات حركه سليمه وسيركيوليشن، بمعنى لا هتلاقي فراغات تقدري تمشي فيها، والكلام ده نشرحه كله بمقاساته. معرفش المره دي ولا المره الجايه. تمام. الاهم حاجه وانا شغال في المسقط الافقي اعمل اظهار للعناصر الديكور الاساسيه زي وحده التي في او وحده التلفزيون، مكتبات، مطابخ، بانوهات. كل ده لازم يبقى ظاهر عندي لو انا عندي 2 دي. اسقف السقطه بالخط المتقطع، بمعنى ان انا بشوف اللي فوق ده على البلان عن طريق نقط او خطوط. تمام. ابعاد الفراغات. تمام. الابعاد والمناسيب لازم تبقى مكتوبه، زي ابعاد الفراغ نفسه، ابعاد الاساس الرئيسيه، منسوب الارضيات لو انا عندي فرق منسوب. يعني ايه فرق منسوب؟ اللي هي الاوضه دي اعلى من الاوضه. برافو. بدرجه او درجه. اهم مشكله عندي في المساقط الافقيه اساس بدون مقاسات اللي احنا كنا بنتكلم عليها دلوقتي. تجاهل الحركه، اعمل مكان من غير ما اتحرك. مساقط جميله وغير قابله للتنفيذ. تجاهل الابواب والشبابيك. طز في الباب مش مشكله، اقوم حاطط هنا كرسي. تمام. اجي افتح ما الاقيش مكانه، يبقى هتبقى عندي مشاكل. اللي عملناه في القطاع الافقي بعمله هو في القطاع الرأسي. طب ايه القطاع الرأسي ده وايه لازمته؟ بمثل الناتج عن القطاع الرأسي التخيلي، بيوضح علاقة رأسية داخل فراغ. يعني ايه؟ ارتفاعات السقف، الارضيات، التفاصيل الرأسية. تمام. القطاع الرأسي مهم ليه؟ بيوضح الارتفاعات الحقيقية، بيشرح فكرة السقف، بيوضح طبقات التشطيب، اساس تنفيذ في الموقع. يهمني يعني ايه بيشرح فكرة السقف. يعني انا لو عندي في السقف حاجه درجتين وثلاثه وحاجات وكورنيشات وبتاع، كل ده مش هيبان عندي في المسقط الافقي، هيبان في مسقط الراس. دي مشكله؟ لا تمام. طيب ارسم القطاع الراسي ازاي العملي؟ اولا اختيار مكان القطاع، لازم اختار مكان يوضح اكتر تفاصيل، مش ههرب من التفاصيل. تمام. تاني حاجه برسم فيه الارضيه. تالت حاجه برسم الحيطه والشكل والتشكيل اللي جواها، وارسم السقف والتشكيل اللي جواها. تمام. بعمل اظهار عناصر الديكور الرئيسيه، كتابه المناسيب اللي انا عايزها لو في فرق مناسيب بين مثلا طبق درجتين ارضيه ولا حاجه. ماشي. اللي بركز عليه في القطاع الارتفاع الصافي ما يقلش عن 2 متر 60 في السكني بعد السقف. بعد السقف الصاج. تمام. هنشرح الكلام ده تاني مره تانيه. اهم حاجه ان انا الارتفاع من الارض للسقف ما يقلش عن 62. تمام. منطق طبقات التشطيب، وضوح الفكرة التصميمية، قابلية التنفيذ، تناسب العناصر رأسيا. والتناسب ده اتكلمنا عليه. في شوية حاجات من هنا هنعرفها أكتر في التشطيبات. تمام. اللي يهمني إن العناصر الرئيسية وهي علاقتها ببعض شكلها يبقى جميل، غير إن مقاساتها صح. الاتنين معايا مش واحدة وأسيب التانية. القطاع اختبار الصدق في التصميم، ما في نصب ولا مفهوش. نبدأ بقى نخش في الرموز للمساقط ونمشي بقى تاتا تاتا تاتا.
ايه الرموز في المساقط؟ اول حاجه الابواب، تمام، او السوليد وول، ايوه يعني الحيطه المظلله دي هي حيطه، تمام. لو انا مفتوحه كده، حيطه مش واصله للسقف. اه ماشي واضحه؟ واضح. طيب ليه؟ من الاخر يعني ايه قطاع؟ قطاع يعني سوري، بلان، يعني انا مسقط افقي، يعني انا مسكت سكينه بعرض المبنى بعرض المبنى، تمام، بص وبصيت، عليها من فوق. تمام. فكل اللي انا قاطعه هيطلع اسود، اللي انا مش قاطع فيه يعني مثلا حيطه ارتفاعها مثلا متر، لان انا قاطع على متر 80 على ارتفاع عين البني ادم. اه لو انا حيطه ارتفاعها متر، تمام، دي مش هلاقيها متظلل، تمام. تمام. الباب بيبقى ده شكله، مم. وايه لازمه الدوران ده؟ بيديني احساس. ان الباب هو بيفتح. برافو. ده مكان الباب، سوري، ده المكان اللي بيمشي فيه الباب، فالمفروض ما احطش فيه عفش. تمام ممكن احط في ظهره، ممكن احطه قدامه، لكن في المكان ده لا. تمام. سلايدنج دور، ده الباب اللي بيتفتح سلايدنج، تمام، جرار، وده ما بياخدش مساحه قدامه او وراه، ايوه ده بيفتح ويقفل في نفسه. تمام. في مشكله؟ لا. تمام. هو احنا بنسيب ده البانيو، دي القعده، تمام. ده البانيو القدم، او نسمى الشاور، تمام. تمام ده شكل حوض المطبخ، تمام. مم. ده سرير، ده كرسي تمام. بدراعين، ده بتاع مثلا الليفينج، تمام. في عندنا هنا الشبابيك مثلا، ده شباك سلايدنج بس لفوق، اه تمام. شكله كده وملوش مكان للفتح، مم. تمام، ما بياخدش مساحه ايوه قدامه. ده هنا جرار بس يمين وشمال، اوكي. او ما يسمى سلايدنج. مم. في عندنا ده بيفتح بالمنظر ده، مم. نص كده او تلت، ايوه تمام. هو ده بس عمال يدي صوت غبي قوي، تمام. في تمام. عندنا ده بيفتح تلت او تلتين، تمام. في عندنا ده او ده او ده، طبعا ده اللي يسمى حصيره، تمام. ودلوقتي بقى موجود منه الانوتيل، فبقى مم. مشهور دلوقتي تاني، تمام. دي شويه اشكال للابواب. اه ده الباب اللي هي بنسميه هنجن او مفصلي، اه تمام. في اخوه، لو انا ما عنديش المساحه دي كلها، مم. فممكن يتعمل تلت وتلتين، مم. يبقى تلت في الاوضه هنا وتلتين في الاوضه اللي هناك، وبيتحرك على اكس. اه فاهم يعني ايه اللي انا بقوله؟ لو في مشكله ما عنديش اللي مشكله. هو بيبقى بيلف كده. برافو، ايوه تمام. بس بيلف مش 180 درجه، اه ده بيلف حاجه صغنططه كده. ماشي. في بقى هنا ده اللي هو المخفي، الباب المخفي ده بيتشال، بيتحط لغايه جوه ما الحيطة. يخش جوه الحيطه. برافو عليكي، تمام. في بقى ده السلايدنج او الجرار. في ده الاكورديون، وده على واحد على مفصلتين، مم. يعني في مفصله هنا ومفصله هنا. مم. وده اختاره امتى؟ لو انا ما عنديش المساحه الكافيه اللي يلف فيها الباب، يعني اوكي. الباب عايز مثلا متر، اه فانا ما عنديش المتر ده في الفراغ، فخليه مثلا 50، تبقى الحيطه هنا، تمام. ايوه عكسه او اللي شبهه شويه الاكورديون التاني، اه ده اللي احنا اللي هو عارفينه فيه اكتر. اللي هو ده بنسميه منطبق، وده ده بنسميه ماشي. منطبق، ده اكورديون. تمام. في مشكله؟ لا لا. نفس الفكره هنا برضو الابواب. هنا الباب العادي المفصلي، هنا الباب مفصلي بس بدراعين مم. او بجناحين. هنا سلايدنج، هنا المخفي، هنا مخفي برضو بس في اتجاه واحد، هنشوف شكله كمان شويه. اوكي. دي شويه رموز وهنتكلم عليهم تاني وتالت ورابع، تمام كده. تمام. نخش بقى على اهم جزئيه خالص، اللي بتحول بقى كل الفكر الفلسفه والكلام الفارغ اللي احنا اتكلمنا فيه ده مم. لمأساة في الواقع. تمام. ما يسمى الارجونومي او الارجونومكس. من الاخر من غير تفصيل كتير، هو احنا بنعمل الكلام ده يعيش في مين؟ امكانيات. تمام، مش هنعمل تصميم ونرميه البحر، ولا نحطه في متحف. فده البني ادم، فاي حاجه في المكان ده لازم تخدم على الانسان. بالظبط. طب الحاجه دي لو ما خدمتش على الانسان يبقى دي مش ارجونومي، يبقى دي تصميم غلط. تمام. طيب من الاخر يا معلم،
يعني من باب نقول الحته الصغيره دي بيحقق راحه للانسان، امان، كفاءه، صحه على المدى الطويل. بمعنى من الاخر، لو انت دخلت المكان وخرجت وعملتي كل اللي نفسك فيه في اي مكان، كان تويلت، كان مطبخ، كان اي حاجه، وخرجتي من غير ما تحسي بالمكان ده، المكان ده ارجونومي. ليه؟ لان هو خدمك، انت ما حسيتيش باي تعب فيه. طيب دخلتي اتخبطتي في حيطه، اتخبطتي مش عارف حاجه دلايه، لمبه معاكسه عليكي وجعت لك عينيكي، تمام، دخلتي الدش لقيتي الحاجات مش في مكانها، ده معناه ان ده مش ارجونومي، يبقى ده ضدك. المكان الارجونومي ما تحسيش بيه، اللي مش ارجونومي هو ده اللي بتحسي بيه، تحسي بوجع، تحسي بضربه، تحسي بحاجه مش مظبوطه. ازاي اسمي مكان او المنتج على مقاس الانسان، مش اجبر الانسان يتاقلم مع التصميم. تمام، اللي هو ايه يعني، هي مش قادره تعمل كذا، او على ايديها نقش الحنه، او على ايديها نقش الحنه. احنا ده شغلانتنا ان احنا بنريح الانسان مش بنعضل. تمام، الانسان ليه شويه مقاسات، كان راجل او ست او طفل، كل واحد فينا دول ليه مقاسات، والمقاسات دي هي اللي هنتعامل عليها. تمام، انا هبدا اسرع شويه لان الكلام ده احنا ادينا له تمهيد كتير، فخلاص احنا داخلين بقى في التنفيذ. تمام، المقاسات دي كمان ان كان راجل او ست او طفل، ليه مقاسات وهو واقف وهو جالس وهو منحني، واثناء الحركه واثناء الاستخدام. تمام، الكلام ده احنا قلنا شبه ايه قبل كده، صح كده؟ هنقول بقى بالظبط احنا بنستخدمه في ايه. الهدف منها تصميم الفراغ حول الانسان وليس العكس. تمام، ابعاد الانسان وهو واقف، انا بتكلم على الراجل، الطول الكلي من 100، المفروض من 165 ل 175، ممكن يوصل معايا ل 180 سم، يعني متر 80. ده بالنسبه لارتفاع البني ادم. تمام، البنوته تقل عنه حوالي 10 سم، يعني هي من 155 ل 165. تمام، ارتفاع العين من 150 ل 160 لو هو واقف، ارتفاع الكتف من 135 ل 145، ارتفاع الكوع من متر ل متر و10، عرض الكتفين من 45 ل 50. بس انا في العرض ده هعتمد جمله تانية، هعتمد ان هو 60 سم. ماشي. هتقولي لي ليه؟ هي الكتفين ومديله براه 5 سم يمين وشمال، وهقول وهنوضح ليه كمان شويه، يعني برضو يبقى ايه دي يقدر يتحرك. تمام، البنوته اقل سنه، بس احنا هنعتمد على الكتف بتاع الراجل. بمعنى حته صغيره عشان خاطر يعني لو انا عندي دولاب، الدولاب ده في اكيد في شماعه، الشماعه دي فيها الجاكيت مفروض، عرض الدولاب ده هيبقى قد ايه؟ اكبر من عدد اللي هو تقريبا قد ايه؟ يعني مش هيقل مثلا عن 60 سم مثلا. حلو، ده الدولاب. الدولاب عندي هيبقى في حدود 60 سم. عرفت ليه اعتمدت ال 60؟ هي ال 50 الجاكيت ومش عارف هنا أيوة سنتي وسنتي وهيتحرك. المهم في الاخر ان الكتف او العرض هو 60 سم. وهنتكلم كمان عن الطرقه وهنتكلم كل ده، فاحنا هنعتمد على الرقم 60 اكتر. تمام. اقصى مدى للذراع لاعلى وهو واقف، كل ده على بعضه 2 متر 20. تمام، بعد الانسان وهو جالس وقاعد زي حضرتك كده. تمام، احنا فاكر احنا قلنا ده اهميته ايه؟ عشان لو احنا ما قلناهوش وانت مش فاكره يبقى انا معتمد على حاجه ثانيه. لا، اهميه اللي احنا بنعمله ده ايه؟ لا، الجالس وهو جالس وهو قاعد. اهميته وهو قاعد. امم نور بقى، تلفزيون، حاجات زي ماشي، قلنا حاجه تاني. ممكن اكون نسيت عادي. نسيتي ولا ما قلتش؟ عشان قلنا الكرسي نفسه، ارتفاع الكرسي، ارتفاع القعده بتاعت الحمام، كل ده معتمد على فكره هو قاعد، قلناها صح؟ بالظبط. ارتفاع الجلوس الكلي يعني لغايه راسي، من اول الارض لراسي تقريبا 95 سم. ارتفاع العين وانا قاعد من متر و15 لمتر 25. تمام، ارتفاع المقعد، القعده، اللي هو اسفل الجسم، يعني اسفل القعده، وهو ده اللي هيبقى اعلى من الكرسي، ده من 42 ل 45 سم، وده ثابت. تمام، عمق الجلوس المريح، يعني وانا قاعد مرتاح بدل ما انا قاعد كده. تمام، عمق الجلوس المريح من 45 ل 50 سم. تمام، عرض الجلوس، العرض ده، تمام، من 50 ل 55 سم. جت منين؟ من عرض الانسان. برافو عليك. ارتفاع الكوع الجالس وانا قاعد كده ورجليا كده، تمام، 65 ل 70، ده اللي هيتحدد على اساسه اليد دي مكانها فين. تمام، طيب ابعاد الحركه، ماشي، لو انا واحد ماشي بيتحرك بعتبر ان عرضه 60 سم.
لو انا عايزه يبقى مرتاح بقى وفي مكان يبقى واخد راحته، تمام، عايز من 80 ل 90 سم. مم. لو انا شخصين ماشيين جنب بعض 120، لو 60 جنبي 60. تمام. في مشكله؟ لا. دوران الكرسي، لو كرسي بيلف، كرسي عايز 150 سم حواليه عشان خاطر يلف براحته. تمام. تمام. الارجونومي في الديكور والتصميم الداخلي. في الديكور الارجونومي بيركز على ابعاد جسم الانسان، حركه الانسان داخل الفراغ، الراحه اثناء الاستخدام، مش عارف ايه. مش فارقه معايا يعني مش موضوع مش فارقه، يعني هو ده ايوه. الاختصار اللي احنا بنتكلم فيه. خدت بالك واحنا قاعدين انه احنا بنحرك الايد، الدراع، الرجل، كل ده ليه مقاسات. ارتفاع حاجه زي مثلا الكرسي، ارتفاع المقعد 45 ل 48 سم، عرفنا جت منين. دعم الظهر بزاويه صحيحه، وهنشوف شكل الظهر ازاي. الظهر بتاع الكرسي يبقى مريح بدل ما هو شاددني لورا قوي كده. دعم الظهر بزاويه صحيحه. الكرسي شكله حلو بس بيوجع الظهر، ده مش ارجونومي. تمام. تمام. يعني ده ممكن يكون كرسي نحط ديكور بس لكن ما نستخدموش. مم. تمام. ليه الارجونوم مهم؟ بيمنع الاصابات، بيزود الانتاجيه، يرفع جوده الحياه. يعني حضرتك انت شغاله مثلا في البيت، انت خلاص اشتغلت مكتب فني من البيت مثلا فريلانس، او في المكتب، تمام. اديتك الكرسي زي اللي حضرتك قاعده دلوقتي عليه، هتقومي ايه يعني طلعان عينيك وتقومي. تمام. عكس لو انا مديك كرسي مريح تقدر تنتجي اكتر، تبقي مرتاح. تمام كده، مش كل شويه عايزه تقومي، مش كل شويه موجوعه، مش كل شويه اجازه عشان ظهري وجعني. يخلي التصميم انساني مش بس شكلي. تمام. تاني لما الفكره اللي يقول ما هي كرسي شبه اي كرسي، لا مفيش حاجه اسمها كرسي شبه اي كرسي. الجمال اللي بيوجع الانسان ده مش جمال. يعني برضو مش كل الكراسي زي بعض، ومش كل الكراسي الحلوه اقدر استخدمها. تمام. حاجه زي كده مثلا حضرتك قاعده على الكرسي بتاعك وشغاله، وانا مريحك، ساندة رجلك بشكل معين، فرجلك مش وجعاكي، ساندة ظهرك بزاويه مقبوله، تمام. عينيكي شايفه الشاشه بشكل كويس، كده انت مرتاحه، يبقى تعرفي تنتجي اكتر. مقعدك ومقدرك على كرسي مكسور ولا بايظ ولا مش عارف ايه، هيقلل من انتاجك. الارجونومي هنا مش ارقام بس، ده اسلوب تفكير بيخلي الفراغ مريح، امن وسهل الاستخدام. نبدا بقى. كفايه اللت وعجن، اديني بقى شويه ارقام ومقاسات عشان دي اللي هشتغل بيها. تمام. لو انا ما كنتش قلنا كل اللي فات، فالمقاسات دي كنت هتبقي مجرد حفيظه او مهندسه مدني. لكن انت دلوقتي عارفه ليه انا بقول 45 مش 46 او مش 44. عرفنا الرقم ده. ليه دي 50 وانا اعمل 60؟ ليه ما اعمل ما الدولاب يا بابا ممكن اعمل 30 سم؟ ايه المشكله؟ زي الجزامه. عرفتي الفرق منين وجبني. اول حاجه الكراسي والكنب. ارتفاع المقعد لازم يسمح بملامسه القدم للارض، يبقى عندنا من 42 ل 45 سم، وده المثالي. قلنا من شويه من 45 ل 48، يبقى احنا ده من عندي من هنا لهنا. بيفرق بقى من نوع الكرسي نفسه. يعني انا الكرسي اللي بشتغل عليه محتاج يبقى صالب ظهري شويه اكتر من اللي انا قاعد بقى في البيت مريحه ومفخده كده، يبقى ده مقاس وده مقاس تاني. تمام كده. طيب لو اعلى ضغط عالي على الفخذ، تمام، لو اقل اجهاد على الركبه، الاثنين دول بيوجعوكي حتى لو انت مش حاسه مع الوقت القليل، وتوزي ده سنت 2 يا عم ما تقرفناش. تمام. مع الوقت هتلاقي حضرتك عندك الديسك، انت او العميل اللي عندك عنده الديسك، عنده ظهر وجعه، عنده شد عضلي طول الوقت بسبب انه قاعد غلط. لو حضرتك مديره وعندك ناس شغاله تحت ايديك وجايبه لهم كراسي من السوق مالهاش اي 30 لازمه، هتلاقي نفس التجديره دي وتوجع ده. تمام كده. عمق المقعد قلنا من 45 ل 50 سم، بيدعم الفخذ بدون ضغط خلفي على الركبه. زي ما لو واخد بالك انا عندي كده في نفس الكرسي بقى، يدعم الفخذ بدون ضغط خلفي. تمام. ظهر الكرسي لازم يدعم اسفل الظهر، خلي بالك من الحته دي. تمام. زاويه الميل من 100 ل 110 بتدي راحه. تمام. ده اساس الراحه في الجلوس الطويل. تمام. الطاوله او الترابيزه، ارتفاع الطاوله 75 سم. تمام. المسافه بين الكرسي والطاوله من 30 ل 25 سم عشان كروشنا لا مؤاخذه يعني. مساحه لكل فرد بياخد 60 سم على الترابيزه. تمام كده. هنستخدمها كمان شويه في ايه. خلي بالك ان انا دلوقتي شغال قطعه قطعه، بعد كده نبدا نجمع القطعه دي مع بعض نعمل اوضه. تمام. المكتب ارتفاعه من 72 ل 75،
معاكي ترابيزه الاكل اللي هي الطاوله اللي ورا دي، ممكن اوصل ل 80 سم، ما عنديش مشكله. 75 ل 80. ده من 72 ل 75 ده ارتفاع المكتب، عشان خاطر حضرتك كنت بتكتبي كده وانت بتاكلي، ممكن تكون عايزه تشوفي الاكل اكتر. ارتفاع لوحه المفاتيح اللي هي الكيبورد بتاعتك، تمام، من 65 ل 70 سم. تمام، يعني ممكن تبقى اصلا الترابيزه دي كان زمان يعني يعملوا لنا على منسوبين الترابيزه بتاعت بتاعت الكمبيوتر. المسافه بين العين والشاشه من 50 ل 70 سم، ده بتكلم على مكتب، مش بتكلم على تلفزيون هنتفرج عليه. تمام. تمام. الممرات اللي هي الطرقه، ماشي، ممر الخدمه 80 سم. تمام. اللي هو كام؟ اللي هو جه منين؟ 60 سم بتاعتك، معاك 10 سم يمين و10 سم شمال. اهم حاجه ان في الممرات دي مش هنحط اي تفاصيل على الحيط. عايزه تزودي تفاصيل على الحيط يبقى توسعي الطرق. ممر رئيسي حاجه كبيره شويه، يبقى من متر لمتر 20. ممر عام يعني في اتنين رايحين وجايين واخدين راحه 120 اللي هي 60 و60، ونديهم 10 سم يمين وشمال يبقى معاك 140. ممكن اوصل ل 180 لو انا في مبنى زي مثلا فندق او مبنى زي المباني الحكوميه. تمام. مدرسه 180 سم، ما تقليش عن كده. المسافات حول الفرش، يعني انا لو عندي فرش كده المفروض اتحرك قدامه بقد ايه؟ ظهر الكرسي 90 سم، لو انا عندي مسافه ورا الكرسي. بين الكنبه والترابيزه ده فين؟ بين الكنبه والترابيزه ده في الليفنج مثلا. برافو. عندك من 40 ل 50 سم. ليه؟ في عند حضرتك رجلين بني ادمين بتبقى موجوده، انتوا يعني ما بتتقطعش، في بني ادم هيمشي بالعرض. تمام كده. قدام الدولاب بخلي مسافه من 100 ل 120 سم. فاكر المره اللي فاتت انت قلتي احنا مكربسين الدولاب في حته معينه، فده لما يجي يغير هدومه او تغير هدومها تبقى متكربسه في 60 سم، لا حطيه في مكان واسع يبدا يحرك ايديه. تمام، عشان الفتح والحركه بدون تصادم. ابعاد الانسان والتخزين. تمام، التخزين اللي هي اي حاجه فيها تخزين. تمام، لازم الحاجات اللي سهله الوصول ليها. تمام، يعني انا دلوقتي الدولاب سهل اوصل له. تمام، بيبقى عندي من 60 ل 160 سم ده قدامه. المقبول من 40 ل 180. الصعب اقل من 40 او اكتر من 180. لو مش عايز تركزي دي ما تركزيش فيها بقى. لا يعني تمام. اوكي. ابعاد الانسان والاضاءه. تمام، مستوى العين وانا واقف. تمام، حوالي 150 ممكن توصل 160 سم. تمام، لذلك وحدات الحيط تكون اعلى من 180. تمام، يعني لو عندي ابليك بحطه من 180 وانا طالع ما بقاش. الاضاءه المباشره ما بوجههاش للعين. تمام، فانا بحاول عشان كده الاباليك وكده طب رفعتها فوق. الراحه البصريه جزء من الارجونومي، يعني حضرتك تبقيش في مكان زمان كده انا مش شايفك وواصله عينيا مزغلله. تمام، ولما جايين لا عارفين نبص على الشاشه ولا عارفين نبص هنا، يعني بص كله ضارب. فده ايه؟ نوع من انواع عدم الراحه البصريه. ابعاد الانسان والامان. الترابزين، عارف ايه الترابزين؟ السور. برافو. ارتفاعه ما يقلش من، هيبقى عندي من 90 لمتر، بالذات ان انا دي المكان اللي يتمسك منه، فلو زاد عن كده تمام الراجل الكبير او ماما ما تعرفش تمسكه. ولو اقل من كده اي حد يقع من عليه، فلازم يبقى من 90 لمتر. مفتاح الكهرباء عندي الجزء اللي هو اللي هنا من 110 ل 120 سم من التشطيب طبعا. تمام، بارزة الكهرباء تقريبا من 30 ل 40 سم من الارض. تمام، مقبض الابواب من 90 لمتر، نفس فكره الترابزين. الطرز او الستايلات هنتكلم عليها هنا سريعا، وهنتكلم عليها هي تاني تفاصيل اكتر. في طراز عندي الكلاسيك، ده ابعاده كبيره وعايز فراغات واسعه. المودرن بيعوز ابعاد دقيقه واقتصاديه. المينيماليزم اللي هو هنشوف شكله شبه المودرن بس بيصغر اكتر، اقل عدد من الفرش وحركه مريحه. الصناعي ابعاد عمليه وواضحه. كل الكلام ده احنا هنروح للطرق نعرفها، بس لما اجي استخدمها ابقى عارف استخدم ده. لما يكون عندي ابعاد كبيره، لا انا عندي ابعاد صغيره، وهنشرحهم تاني التفاصيل بتاعتهم. تاثير الارجونومي على الفراغات الداخليه. نبدا بقى نحط بقى المقاسات دي في فراغ. حاجه زي المدخل مثلا، المدخل او الانترنس دي اللي كانت عندنا فيها مشكله المره اللي فاتت. واضحه ولا اوضحها؟ عارفين يعني ايه مدخل صح كده؟ طيب المدخل ده يهمني فيه ان فيه اضاءه، الاضاءه بتاعته واضحه بدون ابهار، ما يبقاش فيه اضاءه زياده عن اللزوم.
عشان انا المفروض اخش المكان اكون مرتاح بصري، عينيا شايفه كويس، في نفس الوقت مفيش حاجه مزغلله. تمام. يفضل استخدام سبوتات سقف او نجفه صغيره او اضاءه حيطيه. لو في مرايه يفضل، المرايه هتوسع المكان شويه. تمام. وخلي حواليها اضاءه عشان خاطر حضرتك وظيفه المرايه دي قدامها كونسول. الكونسول ده قلنا عباره عن زي ترابيزه صغنططه فيها المشط بتاعك وفيها ادوات الميك اب الصغنططه، مش التفاصيل. تمام. اللي هي ايه، وانا خارجه وفي حاجه اتبهدلت او مظبطاها وماشيه. نفس الكلام للراجل، ممكن يبقى في كريمه صغنططه مع فرشه لو هو شعره اتبهدل يبدا يعملها وهو خارج. حاجات بسيطه جدا. فلازم المرايه دي تكون منوره وتوضح شكله، مش مبهره ومش مطفيه. تمام. تجنب الظلال الحاد، ما يبقاش فيها ظل عشان خاطر ما تكعبلش. انا كده داخل الشقه او خارج منها. اتفضل اضاءه عامه، هنتكلم عليها كمان شويه بانواع الاضاءات. تمام. التهويه يفضل لو في تهويه طبيعيه، بس ما فيش مدخل بيبقى فيه تهويه ضعيف، مش هحط شباك بالمدخل، بس لو في يبقى كتر خيرك. لو ما فيش بنستخدم ميكانيكيه، لو مروحه او تكييف مثلا، يعني نوصل له التكييف بشكل معين. تقليل الرطوبه والريحه. عاده المدخل مش بيحتاج تهويه مباشره، ده اللي كنت بقول لكم من شويه لانه ممر. لكن لو في نافذه صغيره يبقى كتر خيرك. ولو فوق الشباك بقى زي زمان، تمام، كان بيسموها القمريه او الشمسيه دي. آه، فتحه مدوره كده فوق الباب، بس ما بقتش موجوده دلوقتي. الفرش ممنوع تحط اي فرش كبير يعوق الحركه. تمام. ليه؟ لان أنا داخل او خارج، في تيتا، في ماما، في جده، حد داخل من هنا ممكن يكعبل او يقع. الكونسول ضيق. تمام. عمقه ما بيزيدش من 50 ل 30 ل 30 سم. دي الترابيزه اللي جايه من الحيطه. تمام. الترابيزه دي بتبقى 35 سم كتير، ثابته في الحيطه. ممكن الاقي فيه هنا مرايه، ممكن الاقي شماعه. وده يفضل برضو لو انا عندي امكانيه ان انا احط شماعه. الشماعه دي مثلا اي ضيف او حاجه عايز يقلع الكوت اللي هو البلطو بتاعها وهي داخله مثلا في شقه او عاملين حفله او بتاع، ممكن تكون زميلتي جايه تقوم قلع الكوت بتاعها وتلبسه وهي خارجه. جاكيت او حاجه يتقلع وهو خارج. تمام. لو في لوحه يا سلام بقى، لو حط لي لوحه شكلها شيك. وحده احذيه مغلقه، ما تبقاش مفتوحه. وحده الاحذيه اللي هو الجذاب. الموضه في الفتره اللي فاتت شويه كانت تعالوا نعملها مفتوحه، نحط الشوزات ونتباهى بيها. الريحه بصراحه قفلت الموضوع، فرجعنا تاني عن المده دي وقلنا ان احنا نبقى مؤدبين احسن. تمام. المدخل تاني في الامان اللي هي الارضيات اللي ما تبقاش ما تزحلقنيش. مفيش عوائق عند الباب. اضاءه تلقائيه يا ريت، يعني اول ما افتح الباب الاقي السنسور شغال للاضاءه يبقى كتر خيرك. تجنب الزوايا القايمه في الطاولات والكونسول، بمعنى الكونسول اللي احنا عملناه الترابيزه ده ما يبقاش زاويه 90، يا ريت يبقى فيه كيرفات عشان خاطر حضرتك داخله. برافو عليكي، ما تعوريش ولا حد صغير يتعور او كبير. الافضل للزوايا المستديره سهوله الحركه، عرض الحركه، اقل عرض للانترانس ده ما يقلش عن 120 سم. فتح الباب بدون اصطدام بالاساس، وعرفنا احنا واحنا بنرسم نخليه شكله ازاي. القاعده اول انطباع بيساوي اختبار للارجونومي، اللي هو المدخل بتاعي انا وانا داخل المكان ده بيرحب بيا ولا رافض. تمام. تاني حاجه غرفه المعيشه او الليفنج روم. تمام. دي بيبقى فيها ايه؟ فيها اضاءه. الاضاءه متعدده المستويات. ليه؟ لان ممكن احنا بنقعد نتفرج على تلفزيون او نتفرج على مسلسل فبنخليه كله هادي. تمام. لا، احنا بنتفرج على الموبايلات برضو ممكن نهديه اكتر. لا، انا دلوقتي بنذاكر فكل هنشغله على اخره. كل ده نوع من الاضاءات مختلفه، عامه جانبيه قرايه، توزيع متوازن لتقليل اجهاد العين. تمام. يعني زي كده الاموره اللي في النص دي اللي هي عامله لي خلاص مش شايف حاجه منها. او لكن لما اكون موزع عدد سبوتات كتير بشكل طريقه معينه هيبقى مريحني اكتر. تمام. الاضاءه في الليفنج لازم تخدم الراحه والرؤيه والجو العام. ممكن يعني في وقت عايزين نقعد قعده رومانسيه الاقيه بيديني قعده رومانسيه، عايزين نذاكر يبقى بيديني مذاكر، عايزين ناكل في الغالب ساعات في الليفنج بناكل فيه. ان احنا مجتمعاتنا ما بتحبش، يعني بتحب كل حاجه في مكان واحد. التهويه يا ريت يبقى فيه فتحات متقابله ان امكن عشان تمشي الهواء طبيعي، حركه هواء بدون تيارات مباشره. فتح الشباك ما تكونش اعلى من التلفزيون، يعني حضرتك ما تحطيش تلفزيون وفيه شباك. تمام. احنا كده هناخد احلى برد. او في الجانب احلى برد، والشباك كمان فوق التلفزيون هيعمل لي ايه؟ الشباك فوق التلفزيون يعني فوق قوي. ف
الشمس والهواء وكده يعني؟ الشمس هتعمل ايه؟ هتبقى ممكن متدخلش، ممكن صح؟ او تعمل لي حاجه اسمها بلور، اه اضاءه زياده فوق التلفزيون مش شايف. ايوه تمام. اعلى تلفزيون في الجانب المقابل ليه عشان الاضاءه القويه ما تزعجش النظر. ممنوع وضع الكنبه تسد الشباك. تمام. اترك مسافه 20 سم لو انا فوق الكنبه عشان ابدا احط الشباك بتاعي. تمام، عشان الهواء يبدا يتحرك. الفرش مسافات مريحه بين الكنبه والترابيزه زي ما اتكلمنا عليه من شويه. توجيه الجلسه حسب استخدام تلفزيون او تواصل زي ما اتكلمنا المره اللي فاتت. احنا حاطين الكنب او الكراسي نقعد نتكلم مع بعض ولا نتفرج على التلفزيون ولا نشوف فيو زي ما اتكلمنا المره اللي فاتت. تمام. انا بلم، انا النهارده بلم كل اللي احنا شرحناه. تمام تمام. الامان في غرفه المعيشه او في الليفنج روم بيبقى ازاي؟ زوايا الاساس غير حاده، حاول كله يبقى كيرفات شويه. تثبيت وحدات التلفزيون، ما تحاول يعني يا ريت ما يبقاش التلفزيون نفسه متحرك او على ترابيزه ملامسه للارض مش مثبته في الحيطه. يا ريت يفضل ان الترابيزه بتاعت التلفزيون ثابته في الحيطه. تمام تمام. تثبيت السجاده عشان ما تتزحلقش. تمام. ساعات بنحط ماده في ظهر السجاده او سكوتشه كده تمنع الانزلاق او الانسيابيه بتاعتها. لو انا عندي اسلاك وكابلات لازم تبقى مخفيه، بلاش منظر المشتركات الامور اللي احنا عاملينه ده. احنا بنعمل لكم الغلط عشان ما تكرروش. سهوله الحركه، ممرات الحركه ما تقلش عن 90 ل 100 سم. تمام. عدم قطع مسار الحركه بالاساس زي ما اتكلمنا ان انا بحدد مكان الاساس ده، مكان الحركه بالاساس، بحيث ما يخشش فيه كرسي او كده الناس تتكعبل او بتاع. هو انا ليه بشرح كده معاهم؟ تمام. يعني انا هتحرك من هنا لهنا يبقى ما احطش عفش. تمام في مشكله؟ لا غرفه الطعام او دايننج روم، الاضاءه بتاعتها اضاءه مباشره فوق الطاوله. يا ريت يا ريت يعني فوق ايه كده لمبه كده عشان نشوف احنا بناكل ايه، مش هنقعد نلخبط في اطباق بعض. بدون ابهار. مركزيه. تمام. احنا الاضاءه نفسها نشرحها تاني، بس احنا بنتكلم عن هنا استخدم ايه في هنا. التهويه مهمه جدا لتجديد الهواء خصوصا مع قربها من المطبخ. لو في عندك نباتات طبيعيه يا ريت واحده او اتنين يحسنوا جوده الهواء بدون ما يزودوا الرطوبه. تمام. الفرش مساحه كافيه لسحب الكرسي، لازم يبقى في ظهر الكرسي كده حوالي 60 ل 75 سم. هشد عليها الكرسي وارجعه، مش ان احنا عايشين في بيت بننط عشان نخش نقعد على الكرسي. ده معظم بيوتنا كده اصلا. الميكروباص بقى. ببدا بميكروباص. مساحه كافيه لسحب الكرسي. ارتفاع الطاوله مناسب للجلوس، احنا قلنا الارتفاع كان من شويه. تمام. عندنا الارتفاع تقريبا من 75 سم يكفي، عايزه توصلي ل 80 ما عنديش مشكله. تمام. الامان ان اول حاجه بثبت الطاوله، يا ريت لو اقدر ثبات الطاوله، يعني الطاوله او الترابيزه تبقى ثابته في مكانها. السجاده لو موجود في سجاده لازم تكون ثابته ما تتزحلقش. تمام. الاسلاك ممنوع وجود اي كابلات في الارض، يا ريت نتمنى من حضرتك كده. سهوله الحركه، حركه مريحه طول حول الطاوله، عدم تداخل مع الابواب او الممرات. اوضه النوم اضاءه هاديه غير مباشره وفي اضاءه جانبيه للقرايه. ويا ريت كل اضاءه جانبيه للقرايه على زرار يمة الشخص اللي هينام او هيذاكر، ما يبقاش الاثنين نايمين ومش عارفين يدوا ولا يطفوا. تهويه طبيعيه اساسيه، ده لازم اوضه النوم تكون متهويه تهويه طبيعيه. تجنب الهواء المباشر على السرير زي ما قلنا المره اللي فاتت، الشباك ما يبقاش فوق السرير عشان ما ياخدش برد. تمام. لو عندك نباتات طبيعيه يا ريت واحده او اثنين بيحسنوا جوده الهواء بدون ما يزودوا الرطوبه. الفرش مسافات جانبيه للسرير ما تقلش عن 70 سم. ليه؟ حضرتك نزلتي من الجنب ده، تمام، تتحركي مش تبقي كده، ومن الجنب التاني نفس الكلام. سهوله الوصول للخزانه، الخزانه اللي هو الدولاب. تمام. السرير في المركز بعيد عن الباب والشباك المباشر يا ريت. طبعا الباب عشان خاطر الخصوصيه، الشباك عشان ما تاخديش برد. الخزائن او اللي هي الدواليب والحاجات دي على الحيط الطويله مع مساحه فتح كافيه. التسريحه بعيد عن الممر والمساحه امامها للحركه، بمعنى حضرتك تحطي الميك اب بتاعك وتظبطي نفسك وتلاقيه هو عايز يعدي اليمه الثانيه، مين فيكم اللي هيضرب الثاني مش عارف. فلازم لا، بحاول ابعدها شويتين عن الحركه، لكن لو مضطر ابقى حواليها حركه. الترابيزه في مكانها، قدامها الكرسي حضرتك بقعدتك المرتاحه، وراكوا انتوا الاثنين 70 سم اقدر اتحرك فيه.
اوكي. المسافة أمام الحركة، الطاولات الجانبية بمسافات مريحة، كراسي صغيرة أو مقاعد اختيارية على الجانبين، على الجانبين أو القدمين، اللي هو بمعنى حطي لي كرسي أو بتاع لو إحنا حابين ندردش مع بعض، تمام، مش لازم نطلع بره عشان نتكلم. سجاد جزئي وثابت، مش سجادة كبيرة. مسارات حركة واضحة لتسهيل الدخول والخروج والحركة اليومية زي ما شرحنا المرة اللي فاتت. أنا بلم تمام. أنا بلم في أيوه. مشكلة؟ لا لا خالص. لو في حاجة مش فاكراها هنشرحها لا تاني. لا. تمام. الأمان، إضاءة ليلية خافتة، يعني يا ريت في أوضة النوم يبقى فيه، لو هننام كلنا يبقى فيه لمبة سحرية كده تدي أمان شوية. عدم وجود عوائق في مسار الحركة، عشان حضرتك لو صحيتي من بالليل عايز تخش التويليت ما تكفيش على وشك. تمام. السجاد لازم يكون ثابت، ممنوع وجود أي كابلات في الأرض. سهولة الحركة، حركة سلسة من السرير للحمام بدون التفاف أو تضييق. في أوقات ما بقاش هيبقى الوضع صعب إنه يعني تاخدي مسافة عقبال ما تروحي للتويليت. المطبخ، الإضاءة إضاءة قوية ومتجانسة، لازم الإضاءة في المطبخ تبقى قوية جدا. تمام. إضاءة أسفل الوحدات عشان خاطر لو فوقيكي لمبة قوية، تمام، بس هيبقى رامي عليكي ظل، لازم تحت الوحدة في إضاءة أقدر أشوف بيها أنا بعمل إيه. تجنب الظلال على سطح العمل. التهوية، شفاط قوي وتهوية طبيعية إن أمكن، يا ريت يبقى فيه تهوية طبيعية، بس لازم مع التهوية الطبيعية شفاط، يعني مش هينفع واحدة بدل واحدة، الاتنين مع بعض. الفرش، في حاجة اسمها مثلث العمل وده هنتكلم عليه بتفاصيله. حوض، بوتاجاز، تلاجة، لازم المثلث ده يتعمل صح، وعلاقة بين التلات حاجات دول تبقى صح. ارتفاعات مناسبة لسطح العمل، يعني مثلا معرفش انت جربت ولا لا تغسلي مثلا مواعين على ارتفاع عالي، تمام، محتاجة يتشبك لك، تمام، ولما تيجي تقفي على كرسي تبقى اوطى منك، هتبقى ظهرك مكسور، تمام، فلازم يبقى الارتفاعات مظبوطة عشان خاطر تعرفي تشتغلي. تمام. الإضاءة، إضاءة قوية متجانسة قلناها دي، وده مثلث العمل المفروض هنتكلم عليه، ولا هنتكلم عليه هنا؟ طب هنتكلم عليه. المسافة المثالية لكل ضلع من 2 متر ونص لمتر 20 لتسهيل الحركة. يعني ايه الكلام الفارغ اللي انا بقوله ده؟ احنا عندنا 3 حاجات مع بعض جوه المطبخ، تمام، والثلاثة دول في أي مكان هيعملوا مثلث، عشان خاطر الناس مش بتبقى فاهمة يعني ايه مثلث الحركة، فاحنا هنعمل مثلث يبقى لا، أنا عندي حوض وبوتاجاز وثلاجة، ثلاث حاجات دول ليهم علاقه ببعض وما لهمش علاقه ببعض، او لازم يبعدوا عن بعض ولازم يقربوا من بعض. يعني الكام بريك ده انت معظم الوقت بين الثلاث حاجات دول رايحه جايه رايحه جايه رايحه جايه، تمام. بس نفس المشكله، بس عندي مشكله في ايه؟ ان بوتاجاز نار لو جه جنب الميه بتاعه الحوض هيقعد يطفيه ويقعد مش عارف ايه، تمام. الثلاجه ما ينفعش تبقى جنب الميه وما ينفعش جنب النار، فلازم يبعدوا عن بعض، وفي نفس الوقت حضرتك رايحه جايه رايحه جايه، فلو انا بعدتهم عن بعض بزياده حضرتك استهلكت طاقتك خلاص، انت طبخه ولا بتاع بقيت اليوم راقده على السرير، ادي كده مشكله. طب المشكله الثانيه لو انا قربتهم لبعض عملت بينهم مشاكل، تمام، فانا بعمل بينهم 3 اضلاع. يعني ايه 3 اضلاع؟ مثلث. المثلث ده طول ما كل ضلع فيه من 2 متر ونص لمتر 20، يعني ما يقربوش عن بعض اقل من متر 20، ما يبعدوش عن بعض 2 متر ونص، تمام كده انا حافظت على طاقتك وصحتك في نفس الوقت حافظت على الحاجه، تمام. لو واحد من دول زاد عن كده تبقى مشكله. حاجه كمان ان ما يبقاش فيه بينهم عائق، يعني المثلث ده كله ما لاقيش فيه اي حاجه مرصوصه ولا كرسي ولا اي حاجه ولا جزيره. الجزيره اللي هي دي قطعه مطبخ بتبقى في النص، ما ينفعش الخط ده يتقطع بالجزيره دي، لازم الجزيره دي تبقى بعيده عنه. لو قدرت تعملي الثلاث مقاسات المقاس الثلاث اضلاع دول بالمقاسات دي، وكمان مفيش حاجه قاطعه عليها، انت كده ريحتي ست البيت وفي نفس الوقت وفرتي حافظ على الاجهزه بتاعتك. تمام كده. دي شويه مقاسات في قلب المطبخ نتكلم عليها كمان شويه. الامان، ارضيه منع الانزلاق، ما اعملش اي ارضيه بالزحلق. زوايا ووحدات امنه، يا ريت ما يبقاش 90 درجه لو اقدر، لو انا مضطر ان على 90 يبقى بعيده ما بقاش في ملطش، تمام. فصل الكهرباء عن ميه ان امكن، كل ما اجهزه الكهرباء بعيد عن اجهزه الميه كده امنت نفسي شويه. البوتاجاز بعيد عن الشباك اذا امكن. ليه؟ عشان ما تفيش. لو مضطر ان انا اعمله يبقى اعمل شبابيك من السخنه
أيوة. لفوق مش بتتفتح كده. تمام كده. سهولة الحركة، عرض الممر ما يقلش عن من متر لمتر 20، فتح الأدراج بدون تعارض. خلي بالك إن أنا لو بفتح درج من هنا فأنا عايز مسافة الدرج، والبني آدم ده هيقف وراه وفي بني آدم يعدي من وراه. لازم التلات مقاسات دول أبقى عارفهم ومحافظ عليهم. الحمام أو التويلت، تمام، أو الباثروم، الإضاءة بتاعته إضاءة عامة زي إضاءة في المراية بدون ظلال على الوجه، عشان خاطر حضرتك وأنت بتغسلي أسنانك أو الراجل عايز يعمل وشه أو حاجة، يحلق دقنه أو حاجة، يبقى شايف نفسه من غير ما يلاقي الظل. تمام. التهوية أساسية جدا، شفاط أو شباك أو الاتنين مع بعض. الشباك طبعا مش بيتفتح ليل ونهار، فعشان كده الشفاط بيعوض شوية عدم فتح الشباك. الفرش توزيع صحي مريح، مسافات استخدام كافية. المرحاض اللي هو القعدة يعني بعيد عن باب الحمام ومسار الدش. تمام، يعني ما ينفعش ابقى قاعد وحد مثلا يخش ياخد دش. هتقولي لي ما بتحصلش واحنا لا يعني، لا بس خلينا مأمنين نفسنا. لو انا قاعد المفروض يبقى قدامي مسافة اللي قدامي ان هو يخش ياخد دش. وده سبحان الله يعني دين جديد، بس هي دين بنعرفه. الحوض امامه مساحه حركه كافيه والادوات اليوميه بالقرب منه. يعني ما ينفعش ان انا عشان اجي اغسل سناني اروح لاخر الحمام وارجع للحوض بعد كده، لا اصل مش عارف ايه اروح لا، يا ريت الحوض كل حاجته فوقيه. الخزائن اي حاجه تخزين يعني، الخزائن والارفف موزعه حسب الاستخدام. تمام كده. الحمام الامان بتاعه ارضيه يا ريت ما بتزحلقش. تمام. عزل جيد طبعا ده ليه علاقه بالتشطيبات شويه. سهوله الحركه، حركه امنه داخل الحمام، عدم تزاحم الادوات. لو انا حطيت الحاجات مرصصها غلط هتلاقي اللي بيستخدم ده في قلب ده وبيقع ومش عارف ايه ومشاكل. ممرات الحركه او سيركيليشن اريا، اي طرقه بتاعتي او لوبي او انترانس مدخل بيبقى فيه اضاءه مستمره ومتجانسه بدون مناطق مظلمه، عشان حضرتك وانت ماشيه من الطرقه دي للطرقه دي او من الاوضه دي للاوضه دي ما تقعيش ولا حاجه. التهويه تهويه غير مباشره، في الغالب الطرق ما بقاش فيها تهويه مباشره. الفرش يفضل عدم الفرش، ما تحطيش اي حاجه في الطرقه يا ريت. لو عايزه تحطي حاجه في الحيطه ما يبقاش مقاسها غير 2 3 سم 4 سم، اللي هي انا عايز مثلا ابليك حاجه كده، وكل ده يبقى لازم في الحيطه اكتر من يبقى بيتكعبل او يخبط. الامان عدم وجود بروزات، ارضيات غير زلقه، ارضيات ما توقعكيش. تمام. سهوله الحركه، عرض الطرقه ما يقلش عن متر لمتر 20، وتبقى واضحه للعين ما تبقاش متكحوله زي ما كنا شفنا حاجات فيها مشاكل. الخلاصه من الاخر كل اللت والعجن ده اخره ايه؟ الفراغ الارجونومي هو الفراغ ما تشعرش بوجوده، دخلت هنا وخرجتي مش حاسه باي حاجه، ده كده ارجونومي. ليه؟ قعدت على كرسي مريح واضاءه كويسه واستفدت ومشيت. روحتي حسيتي بصداع، حسيتي ظهرك وجعك، حسيتي مش عارف عينيك وجعتك، يبقى ده الفراغ ده ما كانش ارجونومي لانك بتحسي. تمام. يعني كل شيء فيه يعمل معك وليس ضدك. الحد الادنى لمقاسات بعض الاوض او الفراغات. تمام. مساحه المدخل الحد الادنى العملي متر 20 في متر ونص، المثالي متر 80 في 2 متر. الهدف يكون فيه مساحات للناس تدخل تخلع شوز. تمام. تحلق ايه. عرض باب الشقه 90 سم الانسب، الحد الادنى 80، يفضل متر. الارتفاع بتاع باب الشقه من 2 متر 20 ل 2 متر 40، ممكن يوصل معاك ل 2 متر ونص. 2 متر ونص ده لاكجري. المساحه امام الباب بسيب قدامه متر 20 لمتر ونص، بمعنى انا دلوقتي لو باب وهنا ده السلم فحطيت السلم هنا، فحضرتك اول ما تفتحي الباب تقومي دب على طول تقوم واقعه، او ان يكون واحد بيخبط عليك الباب فانت تقوم فاتحه تقوم واقعه. حلو. انا ما بنعملش كده، لا بسيب له متر 20 متر ونص، بعد كده ابدا احط السلالم بتاعتي. تمام. المدخل مساحه المدخل قلناها متر 20 هكذا. تمام. الليفنج المساحه الحد الادنى 3 متر 3 ونص في 4، متوسط 4 في 5، لو مساحه كبيره ومريحه 5 في 6. ارتفاع السقف للليفنج اقل ارتفاع 2 متر 60. الارتفاع المناسب من 3 متر ل 2.80. ده ايه؟ ده الصافي. ده يعني من الارضيه متشطبه للسقف المتشطب.
انت عامله سقف صاعد او عامله بتاع، اعملي اللي انت نفسك فيه، بس اهم حاجه اقل ارتفاع 2 متر 60. كبري ال 2 متر 80 ماشي، 3 متر تمام، كل ده بالنسبه للليفنج. تمام. تمام. لو انا قللت عن كده هيبقى طبعا على نفس حضرتك، مش هيديكي راحه. تمام. عدد الشبابيك المناسبه حسب المساحه. لو انا مساحه مثلا من 14 ل 20 متر مسطح لو طول في عرض الاوضه، يبقى عايزه شباك واحد كبير عرضه متر ونص ل 2 متر، او شباكين متوسطين كل واحد عرضه من متر لمتر 20. لو انا مساحه اكبر من 20 متر بخلي 2 شبابيك كبار. عدد الشبابيك المناسب لكل فراغ، مش العدد، مساحه الشبابيك المناسب لكل فراغ 10% من مساحه الفراغ. تمام. دي قواعد ذهبيه عشان خاطر تعرفي تحطي كام شباك لو انت بتبني العماره نفسها. تمام. غرفة الطعام أو دايننج روم محتاج، لو أنا عندي ترابيزة من 4 ل 6 كراسي، الحد الأدنى للفراغ نفسه، مش للترابيزة، الفراغ نفسه من 2 متر 70 في 2 متر 70 بيديك 7 متر 20، المثالي 12 متر مربع. ترابيزة 6 كراسي حد أدنى 12، مثالي 14. ده بتكلم على الفراغ نفسه. لو أنا الأوضة دي هتشيل 8 كراسي يبقى أنا عندي 16 ل 18. بمعنى سؤال، هسأل السؤال بطريقة مختلفة. لو حضرتك عندك الأوضة 18 متر مربع، تمام، تاخد ترابيزة كام مقاسها كام بكام؟ أو ترابيزة كام كرسي؟ لا ما اسمك تبصي، ما انت هتحفظي من حاجات. لو الأوضة 18 متر مسطح تاخد ترابيزة كام كرسي؟ بتبصي في السما يا بنتي، مش لازم تجيبها من هنا. ابص هنا يعني. يا ريس. انا ما ابصش هنا. لا ما انا لسه برجع بين حته تحفظيهم. ماشي. هي دلوقتي 18 متر مربع. حلو. احنا عاوزين بقى نحط سفرة صح؟ ايوه. ماشي. كام في كام يعني؟ لا تاخد كام كرسي؟ 8 كراسي صح؟ سبحان الله ما مكتوبه. عارف؟ يا بنتي هي ترابيزه 8 كراسي، يبقى الاوضه المساحه بتاعتها 18. تمام. ده افضل مساحه ليك. تمام. ده معناه بقى ان حضرتك في قلب الموقع تعرفي، او في قلب لما يجي لك بتاع تطوير عقاري ولا بتاع يقول لك دي ريسبشن كام 18 دي مثلا، يعني 4 في 4 ونص مثلا. تمام. دي اوضه 4 في 4 ونص، ده تاخد ترابيزه 10 كراسي وجنبيها مش عارف ايه، وتاخد، تبقى انت قاريه لا ما تاخدش غير هم ترابيزه 8 كراسي. اوكي تمام. تمام. لا طب لا يعني 8 كراسي وانا كده كرماك. يعني ابو تاني نرجع اللي هو قال 3 قطع مش عارف ايه، لا انت قول لي المساحات وانا اللي اقول وانا اللي. حلو كده. ده شكل الترابيزات. غرفه النوم مثلا الحد الادنى بتاعها 9 متر. لو انا عايز مساحه مريحه 14، غرفه ماستر تبقى 20 متر مربع. 20 متر دي جايه منين؟ اللي هي 4 في 5. في حاجه تايهه منك؟ لا تمام. دي مقاسات اوضه النوم وازاي بيوزع فيها العفش على اللي هي 4 في 5 وكده. تمام. نخش على المطبخ. المساحه القليله، اقل مساحه المطبخ 6 متر وربع. المساحه المريحه 10 متر ونص. المطبخ الكبير والاوبن كيتشن عندك يوصل ل 16 متر. 4 في 4. احنا بالنسبه لنا 4 في 4 ممكن تكون اوضتين اصلا احنا نايمين فيهم، بس هو يعني ايه للامان يعني. الحمام اقل مساحه للحمام 3 متر مربع، ما يقلش عن كده. لا عندك لو انت مثلا تعملي مبنى وهياخد ترخيص مستحيل يقبلوا باقل من الابعاد دي. المساحه المريحه 2 في 2 ونص. تمام. الحمام الكبير او الماستر 7 متر ونص. طبعا ده هيتحط فيه قاعده وبيديه وبانيو وشاور وليله كبيره قوي سعادتك. تمام. ده طريقه فرش للحاجات الصغيره والحمامات باشكال مختلفه. الطرقه اقل عرض ليها 90 سم. تمام. المثالي من متر 20 لمتر. الرئيسيه من متر ونص لمتر 20. كل ده جوه الشقه او جوه الفراغات العاديه، مش زي ما اتكلمنا مثلا مدرسه او كده بنوصل لغايه متر 80. تمام. نفس الكلام للطرقه. دراسه ممرات الحركه اللي جوه كل فراغ. ايه مش ناوي تكمل؟ هي المفروض تشتكي مش انت.
احنا خلاص هنقفل عشان خاطر ان معانا دقيقة كمان وخلاص. اوكي. زهقتي؟ لا خالص. مليتي؟ طب ايه؟ هو اللي زهق ومل؟ يعني الحاجة الوحيدة اللي متوقعتش اني اعمل منها الكورس، مش بعمل منه خالص. طب نشكر ربنا. نشكر ربنا. مش عارف ده حاجة إيجابية ولا سلبية بس لا لا، حاجة حلوة. يعني حبيت الدراسة بتاعت الحاجات دي. نشكر ربنا. يفضل دقيقة ما تبقاش النادي. طيب دراسة ممرات الحركة في الريسبشن مثلا. تمام. بنحاول نخلي الممر ما يجيش على فراغ على العفش زي ما كنا بنتكلم عليه قبل كده. تمام. الكلام ده شرحناه المرة اللي فاتت. في حاجة مهمة جدا معلش هنبص عليه من بره. تمام. تاني خلي العفش بعيد عن الحركة. احنا الحركة دي فيها مشاكل ايه؟ ايوه. لا خلاص. تمام. الكلام ده شرحناه المرة اللي فاتت. في مشكلة؟ لا لا تمام. برضه ده اتكلمنا فيه المرة اللي فاتت. ده اتكلمنا فيه المرة اللي فاتت. ودي قلنا مشكلتها ايه المرة اللي فاتت فاكرة؟ المشكلة ان هي بتاعت الحمام ان هي برافو. برافو. تمام. كل ده قلناه. دي حكينا عليها المرة اللي فاتت برضه فاكرة؟ ايوه. لا عايزة تجي من الشغل تغيري يعني تاخدي دش وتغيري مش محتاجة تلفي الطواف. ايوه. تمام. ده برضه قلناه المرة اللي فاتت تقريبا. ده اللي انا لسه قايله لك دلوقتي. فكرة وانت واقفة وبتغسلي هنا لازم يكون في وراكي مسافة، انت واقفة مرتاحة وفي مسافة اللي عايز يتحرك وراكي. تمام. نمرة الحركة في المطبخ قلنا المثلث بتاع الحركة اتكلمنا عن 120 ل 2.5 كل ضلع. تمام. لسه قايلينها دلوقتي. في مشكلة كده؟ دي كده احنا كده اتكلمنا عن خطوط العمل ووصلنا لغاية